السلام عليكم الاخوان. بالنسبة للناس اللي بيستعملوا هاد هيبو، راه كنت دويت عليه شحال من مرة في الفيديوهات، راه تلقاو الفيديوهات في القناة الاستعمال ديالو باش تعرفوا الفرق original والمسائل. واحد القضية الاخوان، عندو ردوا لها البال مزيان، كنلاحظها وكنبقى ساكت تنقول على الله وعسى بنادم يبدل هاد القاعدة ويبدل هاد القضية نتاع هاد هيبو. الساعة بنادم الى لقى فين كاينه الدخلة كيدخل بنادم. انا نشرح لكم مزيان علاش كنهضر دابا. الاخوان هاد هيبو فيه جوج les modèles، واخا تشوفوا هيبو راهم بجوجهم original. غير ونشرح لكم واحد القضية، كاين هاد هيبو كدور بحال هكا، كاين في الزرق وفي الخضر، وكاين بزاف د الالوان، والخضار والصفر. المهم اغلبية حنا كنخدموا بالزرق، ها هو راه لونو زرق، فيه الزرق بحال هكا والاحمر. فاش كتشد هاد هيبو بحال هكا كدور كتلقى هنا P 999. الاخوان انا كنقول لكم ديما استعملوا هاد P 999، وفي الاحمر راه فيه P 999 G 12 G 12. كما قلت لكم كاين واحد الماركة الاخوان تاع هيبو حتى هي نفس الشكل، فيها بحال هكا made in Germany بحال هكا، وفيها هيبو هنايا هكا مطبوعة، ها هي دي original، كلشي فيها حتى لتحت هنايا. بغيت نوريكم الاخوان واش باقيين الطبعة، لا كاين الفوق، ما عليناش. فيه الطبعة فيه كلشي، ولكن فاش كتجي كتقلب هنا كتلقى P 888. ردوا ليها البال راه موجود في السوق، هو راه خدام، غير هو راه ماشي concentré بحال هذا، ماشي مركز بزاف بحال هذا. هاد P 999 هو اللي تتخلط، هو اللي concentré، هو اللي مجهد. اما هذاك ممكن كاع ما تخلطوش، ممكن يتزيدو عادي راه خدام ليك مزيان. ما يجيش شي واحد يبدا تينتقد فيا ولا يبدا تيقول لك لا عيط تهضر، ولا قلب على راسك اخويا وسول على راسك. انا كندوي معاك بالتجربة وفهمتي، تسولت مزيان وقلبت عاد قلت لك هاد المعلومة. ثاني حاجة، كيجي بنادم كيبيع الثمن هذا، الثمن داك P 888 بحال الثمن P 999. هاد P 999 راه زايد الاخوان، زايد بشي 10 درهم ولا 20 درهم تقريبا على الاخر. بحال دابا هذا داير في السوق 90 درهم 100 درهم، الاخر داير شي 80 درهم 90 درهم، باش نكونوا متفقين. انا عطيتكم غير مثال، هو راه ماشي هو هذا ثمنه كما قلت لكم الاخوان. وكاين اللي تيبيع هذاك P 888 بثمن هذا P 999. كتعرفوني الاخوان انا صادق في الفيديوهات ديالي، واللي فايت خدام معايا بحال هكا، خدمت معاه بعت ليه شي produit ولا شي حاجة، راه الحمد لله كيعرف راه هي المصداقية اللي كاينه. كنقول ليه هادي تخدم لك هادي ما تخدمش لك، والله العظيم وما كاينش اش نحلفوا. واللي بغى يتيق يتيق، اللي ما بغاش يتيق ماشي مشكل، راه شغلو هذاك، راه حياته هذيك، اللي بغى يتيق مرحبا ماشي مشكل. كما قلت لكم الاخوان هذا ردوا منه البال، راه الاغلبية دابا مع فصل الصيف بنادم شحال من واحد هيبو درت هيبو. فاش تنقول لبنادم كيجي بحال هكا بيتقدم من عندي ولا شي حاجة تيقول لي هيبو، تنعطي هاد هيبو، كنقول ليه الثمن، تيقول لي لا خويا زيد 10 دراهم انت. تنقول له اودي الله يهديك، واش P 999 ولا P 888؟ كنجيو كنقلبو كنلقاو داير P 888 ومخلطو مع الماء ومخلطو مع l'eau distillée. يعني مشكلة هادي ديال هذاك l'antigel يقدر يدير لك مشكلة. P 888 ممكن تخلطو، ولكن ممكن تخلطو مع شوية الماء، فهمتي؟ ماشي بحال هذا P 999، هذا راه مركز مزيان وفهمتي احسن واحد هو هاد P 999. ها هو راه تتلقاوها مكتوبة هنايا، كدور بحال هكا كتلقاوها مكتوبة هنايا، ها هي كما كتشوفوا معايا. والحمر ديالو راه فيه P 900، استغفر الله، P 999، وهنا مكتوبة G 40، G عفوا G 12 G 12. كما كتشوفوا معايا الاخوان ردوا منا البال. قلت نجي ندير فيديو نشرح لكم هذه القضية. اللي بيشري هيبوني كنهضر عليه ديما، راه هو كما كتشوفوا معايا كي داير. غتجي غتشد هيبو تلقاه مطبوع من هنايا، راه دخل الفيديو تلقى ما تلقاني كنشرح هادشي كامل. هيبو هنايا دي original، ها هي هنايا تدوز تلقى منقوشه مطبوعة، ها هي made in Germany. كتنزل كتشدو بحال هكا كدور من هنايا كتلقى هاد P 999. une fois تلقى P 999 توكل على الله وشريه، سوا في الاحمر سوا في وكاين شي واحد تيسولوني على اللون. اخويا اللون اللي عندك ديرو ماشي مشكل، اللون راه ما عنده حتى علاقة مع الجودة. ولا عندك بغيتي دير زرق زرق، بغيتي دير احمر احمر، بغيتي دير صفر صفر، خضر خضر، اللي درتي هو هذاك. غير يكون حنا حاجة بغينا حاجة مزيانه تخدم مزيان وما ديرش لنا المشاكل، هذا هو الاهمية. كما كتشوفوا معايا كان هذا هو الفيديو الاخوان، والسلام عليكم.